السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ يعني نتمنى يا ربي يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير. كما كتشاهدوا هذا الفيديو هذا ان شاء الله البنات نشارك معكم كسكسو. واخا كان الجمعة، قلت اليوم نحطو غدا، اليوم غدا، ولكن ان شاء الله عاد كتاب. المهم الغزالات نشارك معكم كسكسو كما العادة، كما كسكسو ديال اللي كندير معكم دائما واضح وباين. هذاك البنات راه الدجاج البلدي، كنا صراحة مربينه في السطح وصافي، منين صبغناه وسالينا ذبحناه، صافي وحيدناه علينا. ايوا هذا اللي كان الغزالات. قلت لكم صافي، وكما شفتوا درت عليه عطريه، البزار، الخرقوم، سكينجبير، زويته، البصله، مطيشه، صافي، وزدت عليه اللفت، الكرم، خيزو، يعني كديروا الخضرة كلها صافي. ومن بعد عاد زدت عليه القرعة الحمراء والقرعه الخضراء، بطاطا الحلوة هذاك الحمراء حتى هي زوينة صافي. وهنايا درنا التفايه بالزبيب البنات، البصله والزبيب، صافي. وكانت عندنا شوية الخضرة ودرناها بالتفايه والبصله والزبيب. ايوا صافي، كما شفتوا هذه السميده كسكسو البنات، صراحة كيجي زويون، كيجي بنين. ايوا ما كاينش شي دار اختي اللي ما كديرش كسكسو، دار مغربية ما كاينش اللي كتخطى كسكسو كل جمعه. الله يدخل علينا وعليكم بالصحة والسلامة. السلام عليكم.